لاحظت انه هاي السنة اسئلة الفيزياء كانت صعبة وهواي اجلوا. شوفي، احنا اول ما كتبنا ورا ما خلص الامتحان كتبنا انه الاسئلة بيها صعوبة. ليش؟ ويمكن هاي اول مرة راح اقولها للمشاعر الطالب، حتى نقول للطالب انه صح الاسئلة صعبة، لكن الحقيقة هي مو صعبة، متوسطه. زين، شنو سبب هاي التأجيلات اللي صارت بمادة الفيزياء؟ انا اقول شنو السبب. المنهج مال الفيزياء كلش ضخم، اضخم منهج بالسادس اعدادي، 10 فصول، كل فصل ما يقل عن 3 الى 5 مواضيع، يعني فشي كلش خيالي. يعني اذا واحد يريد يحكي بالمنهج مال السادس مال الفيزياء لا. فالاسئله اجت شلون اقول لك متوسطه، لكن ضيق الوقت ما خلى الطالب.